رفع راسك يا مغربي وافتخري براسك يا مغربية. عندنا رجال ونساء كيجيبوا لنا العز في جميع المحافل الدولية والقاريه، ما شاء الله عليهم. 6 ديال الجوائز في ال Award 2025 اللي تقامت البارح بالمملكة المغربية بمدينة الرباط، مدينة الانوار، بالقيادة الحكيمة والرشيده ديال سيدنا محمد السادس الله ينصرو، وكذلك بقيادة ما شاء الله عليها ديال الرئيس ديال الجامعة الملكية سي فوزي القجع. وما نساوش وليداتنا وبنياتنا اللي كيلعبوا الكره بالقلب والروح من اجل الوطن. جابوا 6 ديال الجوائز في عينين العديان. اخواني الكرام، على ذكر العديان، سبحان الله العظيم، جبد الكلب وجبد الزرواطه كيف ما كيقول المثل، السن بالسن والعين بالعين والبادئ اظلم. خوتي السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. على ذكر المجرة التبونيه، فراهم جاهم السعار مرة اخرى وبداو كيطلعوا في اللايفات السبان والمعيار في وجوهنا وفي ظهورنا، وخاصة دازوا للنساء الحرات المغربيات القانطات في بيوتهن، الحافظات لفروجهن، وكذلك المربيات لاجيال كتعطينا العز والمجد ان شاء الله. كتعرفوا ان قذف المحصنات ماشي من عادتنا، لاننا تربيه الملوك. هما هادشي موالفينو بيناتهم وسط الجزائر، المجرة التبونيه كيتقاتفوا بيناتهم، وكذلك موالفينو منذ القدم، الله يسترنا ويعافينا. بشهادة رئيس حزب جزائري كيأكد لنا على انهم فعلا العرض ديالهم ارخص مما يظنون، الله يسترنا ويعافينا. حنا ما سوقناش، هو هادشي كيقولوا هو، ما قلنا حنا والو، حنا ما نقدروش نجزموا، ما نقدروش اننا نقذفوا شي وحده فيهم، داكشي بيناتهم. الغريب في الامر ان هادوك اللي كيقولوا راه حنا رجاله وكيطلعوا في اللايفات كذلك في التعاليق وكيبداو يسبوا ويعايروا في المغربيات، من عندهم كيقولوا لهم انتم اشباه رجال وعندنا ازمة رجال، فقط عندكم الذكورة، فراه حاشاكم الحمير راهم ذكوره للاسف الشديد. باش تكون راجل راه واعر عليك. كنتمنى اي كرغولي، اي واحد من المجرة التبونيه يدخل، فمرحبا به، نقول ليه شوية الخيار ونعطوه ليه، لان المغربيات والمغاربة الاحرار غيدخلوا في التعاليق وانا متاكد غيعطوا على شي دور. سمعوا الاخوان رئيس حزب اشنو كيقول فيهم. بلاد هذه ماتوا عليها رجال ونساء، ماشي بنلعبوا بها، مسقيه بالدم تاع الشهداء، شهيدات عطات دمها، عطات عرضها من اجل الوطن. النساء عطت عرضها من اجل الوطن، حنا ما قلنا والو، راه هو اللي قال، اللي تحرروا بالدم الشهداء وبالعرض ديال النساء. صافي، نقطة نهاية، هذا جاوب عليكم. حنا ما نقدروش نجاوبوكم اخطر من هادشي اللي عندكم، اكثر من هادشي. كاين شي حاجة اكثر من هادشي؟ كرغولي يا صاحب المجرة التبونيه، واش تقدر تجاوب وتقدر تقول لي شي حاجة؟ هو وسط من الجزائر كيقول هاد الهضرة، وامام الصحف وكذلك امام القنوات التلفزيونية الجزائرية الرسمية، راه كلشي اللوغوات باينين وكيطعن في الشرف ديالكم. كتشوفوا حنايا في اللايفات اللي هي فقط مواقع التواصل الاجتماعي كتبدا تقول راه فاعله، راه ام هادي، راه الى اخره، كطعن في امي واختي المغربية، بنتي والزوجة ديالي الى اخره. راه ما تقدروش علينا، راه نجيبوكم ونردوكم للحجم ديالكم، الحجم ديالكم قدك، نتوما بغيتو تنفخوا كنردوكم قدك من عندكم ماشي من عندنا حنا. الحمد لله كلشي واجد. اذا اخواني الكرام، بارطاجيو هذا الفيديو، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. اخوكم عبد الله كيتمنى لكم امسية سعيدة، والى اللقاء في موضوع لاحق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.